بدها تبرم. ايش دخل امي؟ انا عم بشتغل بالمطبخ. حبيبي ناشفة. طب ايش بعمل لك اذا انت بتتاخر لتاكل؟ اكيد بدها تتشرب. وين راحت المي؟ لك بتتشربها الاندومي، بتتشرب المي. لا عمري انا باكلها بخبز ما بحب. اقنعوه انه الاندومي بتشرب شو اسمه المرقة. انتوا كنتوا تعملوا حلقات طبعا. بس نحن من اول ما دخلنا على اليوتيوب قصرنا معكم شيء؟ رمضان عم بيكون في 30 حلقة بكل سنة ان شاء الله. وبهالسنة رح يكون في يعني رح يكون في شيء مميز هاي السنة. غير هيك، هلا السنة الماضية تبعت رمضان ما كان في عندي قناة، هاي السنة في قناة لإلي، فأنا أكيد كمان ما رح أقصر على قناتي يعني. لا تمسح البس، خليه بدكم احفظه. لا لو عم ندردش معكم هيك عادي يعني شو. ناشفة ما بتتاكل معي مع خبز، ما بحسن انا ما بشبع. الله ربي الله يعين. راسك بدي ارتاح وانا عم باكل، عم بعمل هيك، عم بتعب انا ايدي عم ايه ها بدي يعني اكل هيك، بدي اعمل هيك. شيلي ليش ما فيك تشيل الصحن اللي عندك وتاكل يعني؟ لا حبيبتي انا بجي لعنده، انا اللي بروح بيت لعنده، هو بده يجي لعندي. ماشي. كيف بدي لحق على قناتي انا بخبركم. هلا من الصبح للمساء رح يكون هو موضوع انا الافطار. قلت لها بلا ما اطول حديثك، انا قلت لها لننوش حطي كاميرا، بنجيب كاميرا. ما بيمشي الحال. لحظة بس خليني احشي، خليني احشي كلمة. تحطي كاميرا GoPro الصغيرة بنعلقها هيك فوق فوق نافوخها، فوق دماغها، هذا راسها اليابس بنحطها فوق راسها، عرفتوا شلون؟ تحكي عن مكونات الطبخة، يعني شرح تفصيلي بالكامل بقناتها، بتنزل هي والكاميرا ال GoPro فوق راسها وبتحكي معكم تفاصيل الطبخة والتحضيرات، الزينة وهي الأمور والكذا. تنزل بالقناة العائلية والكوميديا والسكتشات اللي بنعملها تنزل بالقناة العائلية. انتو قناتها تستفيدوا منها، بنعمل فيها قناة إفادة. ليش نحن عرفتوا من شلون؟ بدايتنا لليوتيوب لهلا انت بحياتنا صورنا الفيديو فيديوهين، يعني شلون بدك يعني اركز بالفيديوهين؟ ما بيمشي الحال. ايوه. بعدين في طبخات كثير عم تعرفوا، شلون بدك تنزل محتوى مكرر بقناتي؟ يا حبيبتي عادي. لا برمضان انا قسمت الشغل كيف رح يكون. مثلا من الصبح للمساء رح يكون مثلا انه نحن ملتهين بتصويرنا لقناتنا، انه افطار، okay. المساء عندي فضا، ما رح يكون عندي فضا كامل يعني، بس انه اكيد ما رح انه انزل أو بشكل عندي فكرة السحور. هلا هي قناتها انا ما بريد يعني، خلص قناتها بخصوص نسوان وكذا، يعني ما بريد اطلع فيها. بس انا برايي نعمل فيديو السحور عندها والافطار بالقناة، هيك تاكلوا مرتين معي. ريح جمال. بتنزلي الفيديو بالنهار، شريت الهي، بتنزلي الفيديو بالنهار وبتنزلي الفيديو بالليل على قناتنا الكبيرة. ريح جمالك، بدك يعني ما انام شهر كامل يعني؟ ما بدك انا ارتاح؟ لا بقناتي رح نزل برمضان بالاسبوع ان شاء الله، يعني فيديوهين او ثلاثة بالكثير. لانه حبيبي في شغل بالمطبخ، انت مستوعب بالشغل رح نشتغله؟ يعني انت عليك بس تاكل، انا الشغل علي. حبيبي شو انا عم بتعب، انا عم باكل، عم بضحك 1.5 مليون على اليوتيوب. اخي انا بضحكم وتعال تزين عني واطبخ عني وقف بدال بالمطبخ وكل شيء. بالنسبة لشطف التم خليه على الانستغرام. لا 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 ننوش مثل ما قري، شفتي؟ ما بصير اقولها بقناتي مثل ما عم تحكي. صحيح ما بدنا نغير لها محتواها. شو هاد؟ ما بصير نغير المحتوى. بصير مثل كانه قناة ثانية بس عائلية، ما بصير. ايه ايه ما بصير، ما بصير. لك بنزلكم حلويات، بنزلكم قصص بدي اعملها انا، مثلا المقبلات اذا انتم حبيتوا شيء صنف وهيك بنزلكم اياه بالفيديو. هلا انا بصراحة برمضان الماضي بدي حدا ورا ايدي بالمطبخ يعني كتنظيف. ليش؟ مو بدي الحق مثلا وقت الافطار، فالتزيين بياخذ معي وقت اكثر من الطبخة. صدقا صدقا التزيين يعني بياخذ double الوقت عن الطبخة. الطبخة ما بتاخذ وقت كثير معي. على فكرة مسيطرة ننوش، لك خلي تسيطر، لك بطلع لها ننوش تسيطر. على ايش مسيطرة؟ ولك بطلع لها تسيطر، سيطري سيطري أكثر. مسيطرة على كل شيء، على كل شيء. على فكرة قناتي يعني أنا ما بحب ريتشو يمنتج لي، لأنه ليش؟ أنا الشغلات أنا اللي بدي إياهم بحب إنه أحط اللقطة. ما بصير، إيه ما بصير، أنا ما بتزبط، أنا دوبي آكل. فما خرج يعني أبدا. عرفتوا ليش؟ في حلويات مجهزتها لرمضان، في قصص تزيين جديدة، في مقبلات جديدة، سلطات جديدة، كل كثير أمور يعني. ما عم بتخيل شلون هيك؟ من كتر ما عم بحضر افلام كوريه. شو قد بده رمضان؟ عيوني دمعوا وهي قالت عم بحضر، مشاعري كثير توجعت. هرت الدمعة بدون ما احس. مرتاح عمري؟ لا روحي. ايه كتفي. ايه ورجيهم كانه شو اسمه فيل سند حاله عليكي. طلع هيك ما خرج نحفظ هذا البس يا جماعة، اعذرونا. طلعت هي ما خرج، ما بتزبط. ما سمعت على فكرة لو ما حكيت بالصحة. بالله على قلبك. لا لا ما خرج احفظ هذا. لا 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 مو هيك الموضوع ابدا. لا لا لازم تتحمسوا على فيديو بكره بده ينزل على قناتنا. احكي لهم، احكي لهم فضايح بخا، فضايح بكره. بكره طلعوا كل الكذبات، بس هي كذبت اكثر مني. لا والله انت الكذبت اكثر مني. ضل فيه 28 يوم يا جماعة، تقولوا 28 سنة يا أخي، ليش طول والله السنة؟ أجواء رمضان أنا بحبها كثير. ليش طول؟ أربي حبيبي ليش طالعة نص وجهي؟ لا حبي مش هترتاح لك. مرتاح يا عمري، مرتاح، أنا مرتاح أنت. قسما بالله حتى الأكل بتحسه بيطرح، يعني الله بيطرح فيه البركة. أوه والله بنفرز، بتعرفوا بنضل هلا بلبنان وبأربيل. يعني أربيل ما عملنا رمضان. لا ما عملنا، عفوا بلبنان بس. بلبنان حبيبي لأنه عندنا بلبنان عملنا رمضانين والله العظيم. علوا هون، هون مشكلتي هون أنا يعني بنريد نحن والله نخل مثلا رمضانين، رمضانين بلبنان عملنا، ورمضان هلا هون. شلون هيك؟ مين انت؟ مين نحن؟ ايه رمضانين هونيك ورمضان هون. واحد ببيت حبيبي هذا رابع رمضان هلا عم بتصور. ايه ايه صح. ايش بيك؟ كنا نروح وهي هلا السنة الماضية هون صرنا نفرز، نحطهم بالفريزر. ايه بالرغم كنت اطبخ ضلينا من بعد رمضان صغيرة. ضلينا من بعد رمضان شي شهرين ناكل منهم. يعني ما بنكب شيء. لا انا شوفوا، انا شفته من شوي كنت وعي الخبز قلت لها لا، انا كل شيء الا اشوف اذا بشوف اكل عم ينكب لا حرام ما بنكب والله العظيم. بعدين اي اكل عندي بيزيد طبعا اذا ما كان يعني مضر كذا بعطيه لروكسي، ما بكب شيء حرام. بلبنان لانه كان عندنا مثلا عالم نعرف كذا فكنا نعطي، كنت كبر الطبخة بصراحة. فهون لانه ما بنعرف حدا المهم ما ينكب. ايه بتطعمي مين من كان، ما شو اسمه، ما بنكب شيء. ما احلى شيء برمضان لما تتبادل انت والجيران هيك الطبخات، عرفت؟ السكبه. الله وكيلك ما حدا سكب لي شيء. شو اسمه، ما حدا. انتم مين بيعرف بيتي؟ باركين هون بالامارات، ما اجاني ولا سكبه، ما في غير بنتين معجنات معجبات جابوا لي صفط حلو بيجي كليين حلو. ايه بيتنا بقلبه قشطه، بقلبه فستق حلبي، متت يوم اللي اجاني بكوني. إيه وقت اللي اعطوني اياهم صرت ابكي، عيوني دمعوا على الباب. كان وقتها افطرنا يعني. اي والله. وحطينا راسنا ونمنا بعد الافطار، يعني بننام شوي نحن. اي والله. ما شفت غير حدا عم يدق الباب. بيني وبينكم وقت اللي اول ما نمت وفقت انزعجت، قلت منو هذا عم دق الباب؟ انزعجت انزعجت. انا فتحت الباب هيك بشراسة، قام شفتهم وشفت بايدهم صفط الحلو، فورا هيك الابتسامة العريضة تبعيتي طلعت فورا. اهلين بالحامل والمحمول، تفضلوا، ما بدهم يدخلوا، ما عجزت فيهم ابدا. اخذت الحلو وسكرت الباب، قلت معلش يزعجوني بس معلش يكحلوها. ما في احلى من السكبه. تحسوا سكبة الجيران، تحسوها اطيب من وبيتركوا الاكل الاساسي بياكلوا سكبة الجيران. والله انا امي كانت تقولنا ايش حيله طيبة. مين كانت امه هيك تقول له؟ كان وقت اللي يجينا سكبه من عند الجيران تكون امي يا حرام هلكانه بالطبخه كل النهار، وتجي السكبه تنحط، نترك الطبخة اللي هي طيبختها وناكل من هي. تعملنا هيك شحاده طيبة. هيك انه مثل يعني. ايه. والله لنا ذكريات. تعليقات. ماشي الحال. روحوا ناموا هلا شوي تاني، عنا الساعة 4 هلا. ايه والله بدي اروح نام. بكره نام فيه بكير، ها من الساعة 3 العصر نام فيه بربك، ما نتأخر بالنومة. بكره عندي تصوير لقناتي. معناتها في، لا في الساعة 2، في قبل ساعة. لا ده في بكير، انا بدي انزل على السوق اجيب شوية اغراض. طيب ما بدي اطبخ؟ استغفر الله العظيم. ما حضرت لكم شغلة على قناتي؟ حضرت تجربة جديدة. فيديو على قناتك كتير حلو. والله اليوم صار سند احسن الحمد لله. يعني نق شوي قبل ما ينام بس مش هلا الحال. كل شوي بيعمل هيك اسنانه، يا علي اسنانه عم بيطلعوا. لا خلي الساعة 5 بكير. ايوه. هلا تقبر قلبي مريم صايرة مثل امها ما تفيق بالساعة 12. ميرو عم بتضل كابستها نومي، وينكم؟ سند لا أي هلا لانه اسنانه شوي هيك عم يزعجوه كذا، فعم في ايام بالليل وهيك، بس كمان بيصحى على 10 11 هيك. الحمد لله اولادي بيحبوا النوم مثلي. شو اسم قناتها على اليوتيوب؟ لا لا بس اكتبوا ننوش تطلع لكم قناتها، بس تكتبوا ننوش بتطلع قناتها. ايه الليمون ما احسن، لا حرام هي لفيها بهذا. النص الليمونة المشهورة عندنا لازم تكون بالبرة. ايه نص ليمونه ما بتكبوها يعني؟ لا هي ما هي مستعملة، قصيناها في هذا اللي بحفظ. وليه كان وقع البيبسي؟ كنتي ربحتي لي التليفون. هلا تليفون 12، انا ما جبت ما جبت ال 14. هلا انت خفت على التليفون وانا خفت على ورا التليفون لانه حطها الفازة. هاي في هذا النايلو عرفتوه اللي بنلف اللي بيحفظ، بتلفوها بتحطوها بالبراد. هلا بلفها وبلفك وبتنام. منيح؟ منيح. هزيلي كمان. ايه هذا الناس يهزلك مثل ولادك. ايه ايش يعني؟ ليش بس يجيكم ولد تنسوا جوازكم انتم وزوجاتكم؟ طيب انا هلا برجع ثواني. عن جد عم هلك على التليفون. ريحتي طون، انا حظي على اخر الليل. لك على قلبكم ان شاء الله. جالطني الله وكيلكم. اي بكره بس يجي رمضان يوقف فوق راسي مثل لا والله، والله حماتي ما بتحكي، والله اذا حماتي بتيجي مستحيل توقف فوق راسي مثله. هو ليش هيك؟ وليش حاطه هيك؟ ولازم تحطي هيك، وهي بدها هيك، وهي لازم تنقعيها هيك، وهي لازم تحطيها هيك. الله وكيلكم لك مثل السوس بينخر براسي. منيح بتزبط معي الطبخة. هذا والله هذا افرول جبته والله، بس نسيت صور، نسيت صور لكم اياه. في كمان كذا افرول، واحد للبيت وواحد للطلعه، نسيت صورهم. لك وانا بحبكم كلياتكم. لا هلا برمضان بقناتنا العائلية 30 حلقة، 30 حلقة بدها تنزل، بس بقناتي يعني بالشهر كله يا 8 حلقة يا 8 فيديوهات يا اما 10، يعني حسب انا كيف بقدر. خلينا 12 حبيبي. ريح جمالك. مثل التيار. لكن هو ما عم يتعب، هو بالنسبة له على قلبه أحلى من العسل. أعمل فيديوهات على قناتي وحلويات وقصص، ليش؟ مشان ياكل. ايه بكرة بكرة في فيديو على قناتنا العائلية إن شاء الله. بالخزانة وين بدي أروح فيهم يعني؟ الحمد لله الأولاد بخير. نصيبك. اعملي مقلب بريتشو انك دايخه، لاني حامل ولا فيني فقر دم ولا فيني شيء، ايش هالمقلب بدي اعمله فيه؟ نعمل شيء هيك يكون مقنع. ايه ايه اتفقي معهم بس لا تقولوا لي. ايه ما رح اخبرك خلص. رح اعمل حالي ماني سمعان انا. عيني هي محمرة من ريتشو. لا والله نزلنا على السيارة لتحت، كان صافة ريتشو، قام اجت هيك هبة ريح، قام مدري ايش دخل بعيني، بس لا الله صارت احسن والله. الله يسلمكم يا رب. لسه امبارحة، لا اولت من يومين مدري ثلاثة، نزلنا على قناتنا، عملنا مقلب، وبقناتي نزلت مقلب بامي وليه ما تذكروني كتفي. لا نزلنا نحن غير المقلب، نزلنا لهم فيديو عم بقول لهم من كم يوم نزلنا على قناتنا العائلية ايه. مقلب، وامبارحة نزلنا على قناتنا. لا من امبارحة اولت امبارحة صرنا 3 ايام، بكره الرابع، بكره لازم ننشر. إيه نحن عندنا قناتين وضايعين بالفيديوهات، شلون بدكم يفتح ريتشو قناة ثالثة؟ هلا انا عم فكر وقف، انا مو كل يوم بفتح بثوث تيك توك، عم فكر اوقف تيك توك، عرفتي؟ افتح قناة. كأنه هالتفكير زايد على الاكل. نفتح قناة اكل، لو بس اكل. الله يبارك فيكم. ايه المقلب طلع ترند طبعا، القتلة طلعتني ترند. يا اخي حماتي ترند. مثل التيار عم بتشدني لعندها. تعال حتى شدك لهون، تعال. يا تحمست كأنه أنا لك، هذا مقطع من الغنية الجديدة. زحمة عشاق. يا تحمس. تحمست يا حرقناها. لهيك ما راح احفظ ال live، لا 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 مستحيل احفظ هذا ال live، مستحيل. صدقا ريتشو قد صار منزل اغاني؟ هاي الغنية بالذات هيك، حسيت هيك مكتوبة لنا. لسه في اغنية من بعدها عم بحضرها؟ كله تحضير. يا ورجيني التعليقات، وصل الصوت لعندهم؟ ما علقوا على الموضوع. لا في حدا ضحك فوق. بدنا نحرق البرقلة. لا لا شكلها حلوة او كمشوة. والله صدقا هاي الغنية بتجنن، كلماتها كل شيء، كل شيء فيها. عم نرد، كيف ما عم نرد على الكومنتات؟ اليوم اكلنا بروستد، سوي روحنا ما سمعنا. ايه ايه ما سمعتوا صح. او مساوي كاسة شاي لريتشو بعد العشوة. ليش ريتشو بيمشي حاله؟ انا ما بحب الشاي، ما بشرب شاي. ما بيشرب شاي. ما بشرب شاي. مو مثل الطي يا جابوا مثل الطيار؟ جابوا امه تيار، التيار مو الطيار يا الله، لا تبهدلوا لي الغنية، صرنا سنة عم نرقد فيها. بتقول هيك مثل التيار عم بتشدني لعندها. بس بس هي. شكرا لجهودك. خلصنا، لا تتحمس كرمال الله. طيار دمروا لي الغنية، لروح انزلها هاليومين وارتاح. نحن مو بمدينة، نحن اسمها إمارة، يعني لأنه أنت جديدة هون يعني. لأنه هي عم تقول لي أنتم بأي مدينة ساكنين؟ هي إمارات، بس إنه يعني مقسمة لإمارة يعني. مدينة، تعتبر مدينة حياتي. والله إمارة حبيبي، إمارة مدينة هي. أنت قلت لي إمارة. هون بيقولوا لها إمارة. إيه؟ عرفتي؟ هي تعتبر مدن يعني، كلها مدن، مدينة. ايه حياتي، ايه. انت إيه؟ قلت لي اماره. اماره، ايه مزبوط، اماره. إيه؟ اماره اسمها الامارات، جمع امارات، هن إيه؟ 7 امارات. ايه. ماشي؟ خذوا درس تاريخ. ايه تفضل. دبي، الشارقة، العين، ابو ظبي، ابو ظبي العاصمة، إيه. عاصمة الامارات ابو ظبي، مو دبي. انتبهوا، في ناس بتفكر العاصمة دبي، لا، عاصمة الامارات هي ابو ظبي. في ناس بتعرف الامارات دبي، خلص بس دبي. لا. صح. لا لا، هن سبع امارات: ابو ظبي، دبي، راس الخيمة، الشارقة، العين. ام القوين، والعين وعجمان. وعجمان. لا، العين ما تعتبر العين امارة؟ بلا. ما بعرف. ما انطرينك يا ريتشو، ايش في خجلتها مو لننوش؟ لا، بحب اصحح. لا. ما بحب يوصلكم معلومة خاطئه او شيء. انا ما، لا لا، انا ما لانه هو قال لي اماره، عرفتوا كيف؟ ايمتى رح تنزل زحمة اشياء؟ والله مفكر انشرها وخلص. ايه اماره، عم قلك اماره العين. صح، هي جاي بعد ابو ظبي، قبل بعد، ايه بعد ابو ظبي هي جاي. شلون العين خلص. ايه، جنب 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 ابو ظبي، مزبوط، العين جنب ابو ظبي. لانكم بتنفضحوا بعدين. ليش؟ ايش عاملين؟ استغفر الله، كان طلعت معي كلمه. ليش بدنا ننفضح اختي؟ ليش؟ ايش السبب يعني؟ ما حدا له شيء عنا بالنهاية. شو بس انا كل الفكرة انه صححت لها بحيث انه ما توصلكم معلومة خطا، جوز لانه هي ما عادي. بتعرف. عرفتوا شو؟ ما بصير الواحد يغلط يعني، ما بصير. تنفضحوا، حسسوني عاملين لنا شي مصيبة. العين قريبة من سلطنة عمان. ايه. بلا كانت ماما سهرانة هلا معنا من بربكم شوي. زلمة ومرأة كبار كبار بالعمر وهاي ما بيسهروا للساعة 4، نحن عندنا الساعة 4 بالليل، انتم باوروبا الساعة ماما 1. من شي ساعة فاتت نامت. ايه. بسم الله على ذكر فتح الباب قام عوى روكسي. هلا هلا عمي. قام يشرب مي عليه. لك بدي ياكل فروج، بدي يقوم يشرب مي. عندكم وحدة يمكن أوروبا. هاي باوروبا الساعة 1. الساعة 3 يا بلبنان يا بسوريا. في بيناتنا ساعة لأنه لا بيننا لبنان الساعة 2، 2:15 بلبنان، مو في 2:30. ساعتين. ايه. في ساعتين بيننا وبين تركيا في ساعة. ايه. هلا تركيا 3:15. عندنا انت هاي بكندا بتكون او يا بامريكا. كندا، لا امريكا اكثر بتوقع. نعم. طيب حبايبنا، بنشوفكم بكره على خير ان شاء إن شاء الله. الله. انتظروا بكره فيديو كتير حلو بالقناة العائلية. شكرا كتير لكم، سهرناكم وجوعناكم، وهلا بدنا نقول لكم طلعوا ننوش راح تنام هي قاعدة. صح صحي صح صحي صح صحي. لا صح. يلا تصبحون على خير. باي بحبكم باي. من كل كرشي.